يلا الدراري، نكملو الدرس الثالث. غنمشيو la trace د اللحية ان شاء الله، غنطراسيوها. هاد trace déjà مطراسي، ولكن حنا ما غنتبعوش هاد la trace. خصنا من نبغيو نتبعو مثلا هاد la trace نجيبو بحالو، خصنا نجيبوه فوق منو بواحد الميليم بحال هكا. مثلا نجي ميليم هكا، كنجي ميليم فوق منه. هو دابا هو هنا، خصني نطلع ميليم فوق منه بحال كنجيبها في نفس la trace اللي كان قبل منه بحال هكا. ديما الدراري كنحط tondeuse هبط هبط بحال هكا، نجبد بعدا باش ننيش على البلاصة اللي كنت فيها قبل. نحط هكا ديما الشباب، نبداو بال tondeuse ديما في la trace، غنمشيو لل rasoir يجينا ساهله، وراه كنحيد هادشي ساهل معاه. la trace ديال اللحية الشباب، حاولوا بالنسبة لل client اللي déjà كيحسن عندكم نبداو له من التحت، غنمشيو نطراسيو الفوق. الا كان client عاد جديد، ديك الساعة خصني نطراسيو من الفوق باش نعرف la trace شنو كيبغي وشنو هذا، خصوصا هو ان تيبقى مخلوع على الفوق اكثر من التحت. ملي كنطراسيو بحال هكايا تيبقاو لي الشنات في هادو، غنقبض ال tondeuse بحال هكا، كنوقف هاد السنان هادو الشرطة، هاد الفوق يحيد الشنات، ما تخافش منهم راه ما يوقع لا défaut لا والو. بحال هكا إيه. نمشي نهبط لتحت، نوقف هكا، كنحيد الشناتف، وكتبدا كنولي نعاود la trace ديالي. طريقة ساهلة بزاف على هاد الشكل. عاوتاني الجزء الثاني تا هو كذلك هكا، تا هو كيما درنا قبيلة ميلي من الفوق من هذيك la trace. كنهبط لاحظتو ديما كنجبدو صباعي من تحت. ونلاقي كنطراسي هادي كنطراسي هادي كنلاقي بيناتهم. ونحيد الشعر. ديما هاد الشباب ندير نفس الخدمة تجيني ساهلة نتبعها، و la trace الدراري ديال اللحية ديما كونوا مركزين فيها، نكونوا منتبهين. كذلك بحال قبيلة كندير هكا، كنحيد الشناتف هكا. إلا كان déjà غينقص اللحية حتى لا نقص بال tondeuse ماشي مشكل. غير ال tondeuse. شاب عنده حساسية هنا، إذا حنا غنطراسيو غير بال finale، نديرو غير ال finale من التحت. ال finale ماشي مشكل، نخدمو غير بال finale لأنه هو ما تيبغيش ال rasoir، عنده حساسية. هانتوما بغينا نخدمو غير بال finale، لقينا راسنا مطراسين بال rasoir ال tondeuse مزيان، إذا ما احتاجيناش ال rasoir، la trace مزيانة. هانتوما كما كتشفتوا الشباب la trace طلعت ناضية من التحت، إذا نمشيو ننتقلوا للجزء ديال الفوق عاوتاني طراسيو، عاد إن شاء الله نديرو ال dégradé ديال اللحية مباشرة. ديما الشباب نميل ال client راسو هكا عاد نطراسي باش نخليه واقف هكا نطراسي، نميلو شوية هكا نطراسي، تجيني ساهلة دغيا دغيا. ديما الشباب من الوسط، ديما من الوسط. هنا غنطراسيو نيشان بال rasoir، الحصة اللي قبل منها قلنا نخدمو بال tondeuse باش تجينا ساهلة، موراها نبقاو نخدمو بال rasoir. عندنا ما نعسوش ال rasoir، نوقفو شي شوية ونخدمو مرتاح. بالنسبة للشباب اللي عارفين الأرقام ديالي راه 2 المليم راهم حافظينها. كنبدا من الوسط ديما الشباب، نبدا من الوسط، من الاحسن نبدا من الوسط باش كتعطيني فين نمشي. ونمشي الفوق من الاحسن، من تولي ديما متمرسه نبدا كما بغيت. مورا الجزء الثاني الثالث تاع ال rasoir كما ديما. موراها كنحيدو عليا هاد الشعر هكا، كندير 4 المينين، كنوقف ال rasoir شوية وكنمشي غير حدا الشرطة كنخدم بحال هكا. كنجبد شوية جلده باش تعطيني هذاك الشكل الدائري، سواء شكل دائري ولا هذا على حسب الشرطة. في الاول راه كتراسي الشرطة ديالك، دابا كيبقى هنا غير ال finition. وراها كنحيد داك الشعر اللي بقى شايط تما باش كيبان لنا ال finition مزيان. اذا la trace راه واضح. انا الجزء الثاني جياني من هنايا، قربت انا هنا، الجزء من هنايا راه هي déjà مطراسيه. غنحاول حتى من هنا راه ضروري la trace، اما كتقلبي يديك بهذا الشكل كتراسي بحال هكا، واحد على حسب الخدمة اللي تجي ساهل. ولا الطريقة الثانية هو انك تجبد هكا تخدم في الاتجاه، ومن الاحسن نتعلم بجوج بيهم ونخدم بهم جوج كما درت انا، نخدم بهم جوج بيهم ما نعتمدش على وحده باش ساهله في la trace. هنا ما كنديروش 4 الميليم، كنخليوها غير 2 الميليم، ما كنفينيوهاش بحال فينينا لنا في la trace هنا. هذا الشكل. نمشيو للجزء الثاني. هاد النهار هذا طولت عليكم شوية في الخدمة في la trace. كذلك نفس الخدمة. هي من الوسط. نمشيو للفوق. لتحت. دابا نديرو 4 الميلين عاوتاني. نطراسي للفوق. نفس الخدمة كتولي تعاودها، كديرها بزوار ناعس اللي هو مثلا 2 الميلين كنقول أنا، والثاني اللي هو 4 الميلين. définition. نحاول نخدم بالزربة غير نعرف الحركة، نحاول نخدم بالزربة ما تبقاش يدي بزاف، هي اللي نحس بالملل. كذلك انا ديما كنوصي الدراري من الاحسن في la trace خدموا غير بالماء، ما تخدمش ب gel rasage لتحت، بغينا نخدم ب gel rasage. عاوتاني كذلك هنا نفس العملية. إذا انتهينا من la trace، انتهينا من la trace. دابا نمشيو لل dégradé. ال dégradé هاد المرة غنديروها مبدلة على ما آخر مرة، غنهبطو فيها شي شوية. إذا ديما الشباب من نبغيو نهبطو في ال dégradé في اللحية، ديما نبغيو نهبطو نخدمو النمرة الكبير. كنجيو كنديرو النمرة الكبيرة، يعني هي جوج الصغيرة، كنمشيو للنص البلاصة اللي باغي نطراسيوها. مثلا أنا باغي نطراسي هنا بال zéro، غنهبط من تحت منها باندا وغندير la trace ديالها بحال هكا. هي الأولى باش نعرف شنو كندير. أنا طراسيت البلاصة نتاع ال dégradé ديالي، لاحظتوها نتوما ال dégradé شنو كي جاي غادي من هنا. طراسيت البلاصة نتاع ال dégradé هادي أنا حيدتها عليا، هي الأولى. وراها نكملو الخدمة. دابا نمشيو لل zéro، نحاولو نديرو متساويين، بحال مثلا الباندا الأولى هنايا حتى الثانية تكون غادا متساوية معاها. غنجيو نديرو ال zéro، ال zéro العادي. نولي عاوتاني ندير ال zéro الصغير، نحيد عليه هادشي اللي من هنا. حاول نقتل هاد الشرطة اللي هنا. الواحد دابا الواحد غنهبطوه نقربوه شوية لواحد الكبير، جوج صغيرة غنقربوه ليها، نوقفو شوية الواحد ونضرب من هنا للفوق. ما تيهمنيش الفوق، انا بقى تيهمني دابا غير لتحت واللي خايف مني. اللي كن dégrader مباشرة كنوقف ال tondeuse وكنخطف، غير نوقفها ونخطف هي راسها كتعطينا ال dégradé بحال هكا. اذا بقات لي بلاصة بالنص نمشي لها نيشان، ما نمشيش نهبط لتحت، نمشي للشرطة ال tondeuse الشرطة ونبدا ن dégrader. 0 2 دابا شتي كي بقات لينا واحد la trace كتبان لكم في الكاميرا، هي واحد la trace هنا غنجي لها اي بالشقوقات بالواحد، غير شقيقات خفيفين، غير شقيقات خفيفين ما يبقاش داك الاثر نتاع الفرق. وراها كنخطبو المقص كنمشيو. هاد دابا الطبايع اللي كيبان لكم ما فينيش، خصنا نمشيو لهاد الطبيعات هكا غير شقيقات، غير شقيقات المقص. ضروري خصكم تعلموا الشباب تخدموا بالمقص، لأن المقص راه كيعطي واحد ال finition اللي هي غريبة، tondeuse ميمكنلاش تلحقها، ولا tondeuse تعطيك بزاف د الوقت. خلاف المقص اللي تعلمتيلو راه غتولي تخدم بالزربة بحال من نوع تاع ديكراديات، سواء في dégradé في الشعر ولا في اللحية، بحال كتعطي واحد ال finition واحد الجمال ناضي. إذا كنفض هكا كما شفتو كي جات dégradé من هنا، بقات لي هاد البلاصة واحد الآثار خصني نقتلها ديكراديها بال rasoir. نتوما لاحظتوا الدراري dégradé من هنا طلعنا، هادي بقات لي هاد البليصه هي كيبان فيها واحد الظل، ما عرفتش كتشوفوها في الكاميرا ولا لا. كنمشي كنديكرادي غير بال rasoir غير بشوية، حيت هي الملتقى نتاع الفينة قبيلة نتاع ال dégradé ديال اللحية. نحاول نقتلها حتى راه غتبين لي dégradé bien fini. حاول تدخل في الكاميرا. ديما ال rasoir الشباب كندير ميليم، كنعسو حتى التالي، كنبغي نديكرادي شي الزوار غير بالراس ديالو، شي ضريبة واحدة ضريبة بحال هي كنهرس الزغبه وصافي. من درت هكا ال finition بان لي بحال تلف شوية، نولي نعاود عليه في la trace باش يبان. انت لاحظتي قبيلة كنا مطراسين هنا، دابا نحيدو الاثر ديالو باش ما يبقاش. هانتوما كما كتلاحظوا كيطلع dégradé ديال اللحية. في النقيص هنا في الشناتف غيحيد شناتف هادشي التيبقى ديالو. باش ما نطولش عليكم الدرس، راه كما جا هنا غيجي لهيه. نساليو الدرس الشباب مزيان هكايا مزيان، باش ما نطولش عليكم الدرس، راه كما جا هنا يجي لهيه. الا طبقتي العملية هنا غتجي هنا بحال بحال. يلا الدراري تشاو، حظ موفق للجميع.